Hello there. السلام عليكم اخوتي ومرحبا بكم في مادكوس داك ديزاد ريفيو ايديشن. هذه اول حلقه من ريفيوز بزيريو، وهاد الخطره راح ندير لكم ريفيو على كيبورد من ماركه جيتار. هاد الكيبورد فري عجبني. واش عجبني فيه كو جاي 100%، بون ماشي 100%، 96%، خاطش ما كاش 100 مي لا علينا. ندير لكم بك انبوكسينغ خفيف هاولي كيفاش يجي. كيما راكم تشوفوا تفتح منو وهاوليك عندك باش يجي في الكيبورد يجي معاه هاوليك تاع المنيو وكذا، يعطيلك ليزانفورماسيون. يعني واحد فيكم ما يستعملو بصح ننصحكم غير خليوه، خاطش كاين كيبوردات ما يمدلكش ميم با هادية تاع اللي فيها الشورت كاتس وكذا، وهادي فري امبورطون. عندك هاوليك كيفاش يجي. هاكا تلقاو شغل الملصق تاع الضمان. هذا تدخل الجزائر شغل بشكل شبه رسمي، مو ماشي شبه رسمي مي شغل لا علينا، المهم امبورتيوه وخلاص. سمحوا لي انا كنت عارف ما كاش معدات التصوير. بون لا علينا. كيبورد هاولي كيفاش يجي. كيبورد هاولي كيفاش يجي 96% كيما قلت لكم، ماشي 100%. ويجيب واير تسمى بيو اس بي ديريكت ودير، ماشي تيب سي ولا. عجبني بزاف ستيل تاعو. ويجيكم غير الكيبورد، ما يجيش معاه تسمى حاجه واحده اخرى، واللي هي حاجه فري ما جيناتنيش فيها. شغل يا ريت لو كان داروا لنا هذيك تاع كيكا بولر ولا شغل اي حاجه وخلاص. معليش شغل على بالي تاع شغل بادجيت كيبورد لازم يوفروا مي على حسب سومك دهنتك. بون لا علينا. عندك يجي كيبورد كيما قلت لكم 96%. عندك ناقصين بك فاش يليق فالي بصح هاوليك عندهم تسمى شورت كاتس تاعهم وكذا. واش عجبني فيه كو فيه لي شورت كاتس. عندك هنايا شورت كاتس تاع الساوند وكذا، هادو حاجه فري امبورطون. وكاين ميم با كيبوردات ما يجيش ميم با فيهم. ويجي تاني حاجه مليحه يجي فيه اللغه العربيه. عندكم كيما قلت لكم يجي فيه العربي عربيه تسمى هذيك ارقام عربيه هكا. انا عربي انا عربي. بون لا علينا. عندك يجي هاوليك فيه بزاف لي شورت كاتس. وفيه تاني كيجي ادريسابل ار جي بي يا ماجي، مي شغل في النص ماشي 100% ادريسابل ار جي بي. دوك نوري لكم يا خاوتي هاوليك الكيبورد كيفاش يجي. كيما كنت تشوفوا يجي 96%. واش حاجه مليحه لي فيه شغل تقدر تقول ادريسابل ار جي بي. عندك هنا تقدر دير فيه الوان نورمالمون هي في ار جي بي بصح ماشي كيما كنت تشوفوا راح في الادريسابل ار جي بي. ما تقدرش تموديفي فيه بزاف فيه شغل فيها هاوليك الوان شغل شبه محدده. شغل يخرج لك هو اللون الاحمر ولا الاخضر ولا مي بالسيف شغل راك راح تعاني معاه. ولي سبورت نشوفوا لي شورت كات. نو لي شورت كات ما يفيدوش للاسف، ما قدرت نلقى حتى حاجه مفيده. بون لا علينا. الحاجه اللي عجبتني فيه هو كيما قلت لكم انه فيه شورت كات تقدر تدير ليك تاع تزيد وتنقص في الصوت وكذا. عندك اف ان وتعبز يبدا ينقص لك ويزيد لك في الصوت. عندك تاني كيما قلت لكم فيهم الاسهم. شوفك ما نشوف الكاميرا. عندك فيها كيما قلت لك الاسهم وهذه حاجه مفيده. وعندك تانيك نيميروات وبالأونطري تانيك شغل حاجه فري عظيمه. وكما قلت لكم هذا كيبورد 96% وانا فري عجبني وخليت واحد ليا ديجا ايضا. عندك تانيك الالوان فيه يجي في كيما قلت لكم هذا اللون الابيض. ويجي تاني كحل بالابيض وبيض بالكحل. ما عرفتش نكسبليكي تما هم ديك تصاور وهم باكو تفهموا. عندك تاني كيجي راد سويتش ويجي تاني بلو سويتش. هذا اللي راهو عندنا في الراد سويتش. ما بلو سويتش عايلكم راسكم على بالي تما دايرك حد شقاشقه تجيب ديريكت راد سويتش. ما على بالي كان اصلا كاين ما راكش حتلقى ديفيرونس كبيره بيناتهم غير 50 حتى 100 الف تما جيب ديريكت راد سويتش وما تهناش وتهنى باش ما تهناش. عندك تاني كوش مليح فيه ايضا انه فيه زوج لي مود تاع باش تسندو. المسند هذاك فيه زوج تسمى تقدر تطلعو ويولي زوج تسمى الحافة تاعو تطلع بري مليح. كما كنت تشوفوا ارتفاع شاهق كما راكم تشوفوا. الحاجه العيانه اللي فيه انه ما فيه سوفت وير تسمى شغل ما هذا قاع يتيك وفيه نورمال عنده شغل شبه اي ار جي بي كدا. كما كنت تشوفوا ما فيه سوفت وير تسمى حاجه بري عيانه. والحاجه ثانيه العيانه اللي هي هذه كنت تشوف هاد الحاجه شغل ما شغل ما درناش. يا شوف هي الكيبوردات النورمال تجي كيما يقولوا كي تحط فيها تجي طافيه. هادو ما فهمش شغل زعما لا زعما كي تعبزها تولي الكروس شغل ما تفسد لك الكولور كيما كنت تشوفوها شغل دوكا هكا فصلوك يطالع ولا ما نباليش انا. صبر شوف افان هذيك هكا شغل ما حاجه ما نباليش شغل
تصميم غبي مي معليش تسمى شغل ما على حسب السعر وكذا شغل مقبولة. مقبول كيما هذيك تاع المصريين مقبولة منك روح. كيما قلت لكم هذه شغل ما حاجة نورمال تسمى ما يهمش انت اصلا انك حتشري بادجت تجيب هذا وخلاص ما ماكش حتى قايتك. مي عاد هذا انا فري عجبني وراني به دوك عندي قريب سمانة وثانيك متوفر في المتجر بسعر 650. كاين لهم يبيع حتى 750 800 وننصحكم تسمى تجيبوه خاطش على حسب الشوفة ماهوش حيزيد يدخل وما من الهافيل اصلا ما كاين تسمى فري ناقصين تسمى. ننصحك تجيب هذايا ماكش حتندم عليه ويوفر لك كلش. حنا عندنا كيما يقولك في القناة عندنا في المتجر اسمح لي عندنا في المتجر عندنا في الريد سويتش كيما كنت تشوف هاوليك تيستينغ كيما كاين ناس يحبوا لك اسامر ولا كيما يسموها هذيك تسمى هاوليك باش يجي الصوت تاعو هذا تسمى ريد سويتش وهاوليك تسمى اللي يحب يشوف اصبر شوف عندك ولا تصور بيد وحده هاوليك كيما كنت تشوفوا يجي ريد سويتش. بون بالنسبه للبواطه تاعو باش نوريلكم بك تما كيما راكم تشوفوا نورمالمون تسمى يمدولك مع واحد السنه تاع ضمان ولا تسمى يعني نورمالمون مي مش شغل مش نحب نقولك لا ضمان في الجزائر ولا ضمان الا لله مي واش دير كيما قلت لكم هاوليك تجي مع ورقه تاع ضمان مي واش دير لا علينا. هي انا عجبني كيما يقول لك يدخلوا في الجزائر وما من كانت الماركت تلقى باللي ماشي غير هو دخلوا مع لي موديل واحد اخرين كيما الكيا 69 اللي سعره هبط حتى 390 الف مي ما نشي كان حيزيد يعاود يطلع تبا. لا تفوت الفرصه واشتري الان تما واش تحب نقول لكم مي لا كون حنشقاو انا بالنسبه لي انا كيما قلت كزنجير كيبوردات انا ننصحك جيب 100% ولا على الاقل جيب 65% واللي راح يتوفرنا ايضا كذلك في الاونيكوما في يا جوستومون هذا وين فكرت كاين هذه الحاجه شغل يجينيني هذه الحاجه شغل يجيني ثاني انه واش كيطلعوا على خطره كيطلعوا بزوج ليك اصبر تشوف باش تشوف باش ما تقولوش يزيد من عنده ولا اصبر تشوف هذه الحاجه اللي على بها شتوني داير لونه وحده هاي اللي كان كنت تشوف طلعوا غير شويه يعاود يهبط تسمى حاجه فري عياتني شويه تسمى على بها راني مضطر اني نديرو بوحده باش كندناه ما يصرالو والو سنو كنديرو بزوج يبدا يطلع لك يبدا يولي لك اللور والفوكس هو راح كيما قلت لكم انا هاي الحاجه شغل هذه كيما قلت لكم هذه ثاني حاجه عياتني فيها شويه انه فيها زوج يقدر يطلع الفوق بصح تجينيك شويه تسمى حتى عاني ما الا تقعد تولي بها للور لا سورتو نحب ندني تسمى كي نستعمل في الموس باد وكذا تسمى نحب ندنيه من داك تسمى يدير لي مشاكل تسمى ننصحكم انا ديروه بمود واحد ماشي زوج تسمى باش ما تعياش هو صح فيها زوج بصح راكم تشوفوا المشكل تسمى هذا مشكل كيما يقول لك شخصيا ما على باليش بالك نتوما ماكش حتواجهوا هذا المشكل وعامة انا الكيبورد هذا عجبني كنت متمني يكون تيب سي خاطر والله ما نحبش انا هادو اللي يكونوا بواير ديريكت نحب انا شغل كيما يقول لك بلوتوث ولا بلوتوث امبوسيبل حتلقى بعد السوما سورتو في 100% ولا مي على الاقل يكون تيب سي تما تيب سي اليو اس بي حاجه شابه. هذا ما كان عامه ننصحكم به من العقل 9 على 10 سورتو من ناحيه السعر تاعو السعر كيما قلت لكم حنا نبيعو في 650 الف مي تقدر تلقى اغلى ولا تقدر تلقى ارخص تما حوسوا شوف راك تلقى كلش وهذا ما كان خاوتي. الا كش ما عندكم نصيحه واحده اخرى ولا كش ما عندكم منتج واحد اخر تحبونا نديرو ريفيو قولوا لنا وانا حندير ثاني على سمير وولف تما ما تراطيوش هذه ديجا ديوليكس هذا انا نستعمل ديجا في الام 800 هذه ديوليكس ام 800 كيما كنت تشوفوا هذه ادريسه بالار جي بي تخيل. عندك ثاني عندنا هاد الحاجه راكم تشوفوها هذا على بالي هذا فري مطلوب هذا نحن لكم الريفيو وراني به منذ أكثر من سنة لا تنسى انتظروا ريفيو وهذا مكان والسلام عليكم بيس.